قلت ضروري نشارك معاكم هذا المشروب هذا للسعلة، سواء السعلة جافة أو السعلة اللي فيها عزكم الله تخمة. أي سعلة كيف ما بغات تكون، غير خصكم تتبعوها 3 أيام باش كتجبروا عليها. غادي تشبروا بصلة تكون بلدية، أحسن تكون بصلة حمراء بحال هذا الشكل هذا. قبل ما تحكوها هادشي اذا بغيتو تعملوها وكانت السعله زيره تكون بزاف، غادي تعملوا واحد معلقه زيت الزيتون وتعملوا معاها معلقه السكر، وغادي تخلطوها مزيان. واخا بلا ما تعملوها فوق البوطه، غادي تحركوها غير بيدكم حتى غادي تسخن غير بالتحريك، وغادي تاكلوها هي الاوليه. الناس اللي ما بغاوش يعملوا هاد البصله هذه جوج مقويه، يعملوا غير هذيك الزيت والسكر، من احسن تيجيو ينعسوا. كيف قلت لكم، عملوا معلقه زيت ومعلقه السكر وحركوها غير بيدكم مزيان، ومن بعد شربوها. وبالنسبه ان هاد البصله هذه اونتيبيوتيك طبيعيه، بصيله حمراء، غادي تحكوها مزيان وغادي تستقطروا غير داك الماء ديالها، اصلا تبارك الله فيها الماء. وهنا غادي تغليو الماء، طبعا الماء يكون سخون، وتكونوا تشربوها تكونوا في الفراش ديالكم. صافي كنستقطروا وكنخرجوا منها غير الماء ديالها. عينا ما نشربوا في السيروم، عينا ما نعملوا، ولكن هاد الوصفه دي راه كتصفي الصدر ومزيانه بزاف من السعله. صافي هنا كيف قلت لكم غادي نستقطروا غير الماء ديالها. صافي غادي نكب عليها ديك الماء، وغليوه هنا في الغلاي اولا في الكاسرونه، وكبوا عليها الماء يكون يعني غليان. ومن بعد غتزيدوه معلقه العسل. عندكم العسل ضيفوه، ما عندكمش اكتفيو به غير هيدا، ولكن احسن العسل باش ما تجيكمش حاره. صافي غتحركوا ديك معلقه العسل وتخليوها شويه حتى تدفى وتشربوها. شربوها للاقل 3 نوبات في الاسبوع، يعني 3 ايام مورا بعضيات تكون وبالشفاء ان شاء الله. غير جربوها وغادي ترتاحوا عليها، وغادي تجبروا ان شاء الله الراحه ديالكم على هاد البصله هديه. كان فيديو غير قصير، ولكن قلت ضروري نشاركه معاكم حيت كلشي كيعاني من السعله. السلام عليكم، فيديو اخر.